بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مرحبا بكم أيها الإخوة الأحباب في حلقة جديدة من خلاصات تاريخية. كنا قلنا إنه التاريخ أحيانا ممكن غالبا يكون ضد المنطق، يعني مش أي حاجة تصح في المنطق ممكن تصح تاريخيا، ومش أي حاجة خاطئة عقليا ممكن تبقى خاطئة تاريخيا. إزاي؟ ضربنا مثل المرة اللي فاتت عن التاريخ ضد المنطق في حاجة زي إن الشعوب اللي بتعاني الظلم والذل والقهر لا تثور، بينما الشعوب التي لم تعاني لا الظلم ولا الذل ولا القهر هي اللي ممكن تثور وهي المرشحة أكتر للثورة. ضربنا في الحلقة اللي فاتت مثل ببني إسرائيل إزاي كانوا تحت ظلم وبطش فرعون ومع ذلك لم يستطيعوا الثورة، ومع ذلك لما أتاهم نبي ولما حدثت لهم معجزات لم يمكن لهم أن يهتدوا ولا أن يثوروا ولا أن يحققوا النصر رغم وجود الوعد الإلهي. المرة دي هنضرب المثل الثاني المعاكس، وهو إزاي أن الشعوب التي لم تذق الظلم والذل والقهر هي الشعوب المرشحة أنها تثور وأنها تحقق النصر. المثال هو بني إسرائيل نفسهم، بس الجيل الثاني بعدما دخلوا في التيه. احنا عارفين أنه سيدنا موسى عليه السلام توفي هو وأخوه سيدنا هارون عليه السلام في فترة التيه اللي هي 40 سنة التي حكم الله تبارك وتعالى على بني إسرائيل أن يتيهوا في الأرض لما رفضوا أن يتبعوا أمره بدخول الأرض المقدسة، وقال تعالى فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض. الجيل ده ابن خلدون بيقول إنه كان لابد لهم أن يتيهوا في صحراء سيناء والشام لكي ينشأوا في جو ليس فيه لا تحكم الفراعنة في مصر ولا تحكم العمالقة في الشام. لابد أن ينشأ جيل لم يتعود على المبادئ أو الأحكام السلطانية، يعني وجود نظام قاهر متجبر متكبر. لابد أن ينشأوا في الصحراء في البادية بغير وجود سلطان قاهر عليهم. الجيل ده قاده نبي الله يوشع بن نون عليه السلام، ويوشع بن نون هو الفتى الذي كان في قصة سيدنا موسى عليه السلام مع الخضر. سيدنا يوشع بن نون قاد جيل بني إسرائيل هذا الذي نشأ في التيه بغير سلطان لا من الفراعنة في مصر ولا من العمالقة في الشام، قادهم إلى النصر والتحرير. وحدثت معجزة بأن أخر الله تبارك وتعالى له الشمس فلا تغرب إلا بعد أن يتحقق له النصر. المعنى ده موجود في كل ثورات الشعوب. هتلاقي أغلب الناس اللي تثور هي فئة الشباب، الفئة التي لم تنشأ في الظلم والذل والقهر، وإنما نشأت لحظة خفوت هذا الظلم. وعلشان كده من القواعد التاريخية المشهورة إن الجيل الواحد لا يثور مرتين. لما نقول إن الجيل الواحد لا يثور مرتين وإن أغلب الثورات كانت ثورات يقوم بها فئة الشباب، الاستفادة اللي احنا ممكن نتعلمها من الدرس ده إنه لما تحصل عندنا ثورة، لما تحصل في أجيالنا ثورة، لما تحصل في أزماننا ثورة، فلا بد أن نعض عليها بالنواجذ، لازم نمسك فيها بإيدينا وأسناننا، لأنه إذا لم تنجح هذه الثورة فشيء طبيعي جدا مش ممكن تحصل ثورة تانية إلا بعد جيل على الأقل، ممكن جيلين ممكن 3. فلا بد أن نمسك في هذه الثورة بإيدينا وأسناننا، لأن الجيل نفسه الذي تفشل ثورته هو نفسه الجيل اللي هيتعود على الظلم والذل والقهر، واللي مهما حصلت له بعد كده من أسباب تدعوه إلى الثورة برضو مش هيثور كبني إسرائيل الأولين. نسأل الله تبارك وتعالى أن يعلمنا ما ينفعنا وأن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.